السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. أهلا بكم إخوتي متابعي قناة سراب تي في، أهلا ومرحبا بكم إخوان. كنتمنى تكونوا بخير وفي أحوالكم تكون أحوال جيدة. اليوم جبنا لكم شقة ممتازة كذلك، شقة يعني رائعة وبثمن رائع جدا صراحة. هادشي اللي يمكن لي نقول. الشقة يعني اللي بغى يغتنمها، كيف ما حنا بدينا يعني التصوير من خارج الشقة باش نوضعكم في الإطار ديال الشقة وكيفاش كاين يعني التموقع الخارجي. هاد الشقة الإخوان ديالي كاينة في مدينة القنيطرة. الشقة الإخوان ديالي المساحة ديالها 52 متر. طبعا جات في الطابق السفلي. عدد الغرف اللي كاين فيها غرفة وحدة زائد صالون زائد مطبخ، طبيعة الحال دوش ومرحاض، ويعني شقة يعني بالثمن هذا، الثمن هذا اللي هو 21 مليون، ثمن جد جد مناسب. هاد الشقة كيف ما قلت لكم كاينة في مدينة القنيطرة، حي أليونس القصبة، اللي الحي يعني كيف ما كتشوفوا من خلال التصوير حي كالم فيه الهدوء، يعني رائعة جدا الشقة الإخوان ديالي، بثمن اللي كيف ما قلت لكم ثمن مناسب، ثمن مناسب يعني كيف ما كتشوفوا. الإخوان ديالي الهاتف ديال صاحب الشقة اللي هو 06 39 82 36 90. الإخوان ديالي اللي عنده شي استفسار، يعني ما عليه إلا يتواصل بالقناة، مع الواتساب القناة اللي هو 06 74 47 56 53. عندك شقة، عندك أثاث، عندك أي حاجة بغيتي تحطها بالقناة مرحبا. نتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم، ونتمنى تبادلونا نفس الشعور. نحن كنعملوا واحد المجهود باش نجيبوا لكم الجديد ونجيبوا لكم الهوتات. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. ما بقى لي الا نقول لكم بان هاد الشقة المساحة ديالها 52 متر، جات في الطابق السفلي، فيها غرفة وحده، صالون، مطبخ، دوش، مرحاض. المساحة ديالها 52. كنتمنى تعجبكم، و الختام نقول لكم الى اللقاء ونلتقي في فيديو قادم.